لمّا نيجي نربط ده، لو أنا طفلي الصغير اللي أنا باحاول أأسِّس فيه من دلوقتي، يفهم يعني إيه ماعِد، إمم، ويفهم يعني إيه فكرة الموميا، وفكرة قداسة الاحتفاظ بالجسد. طبعًا، إحنا شعب طبعًا، لمّا حد لحنّطنا بيموت فيه الموتى، بنعمل له احتفال. طبعًا، إحنا شعب بنعمل الموت عندنا ليه قُدسية جامدة جدًا. طبعًا، إزاي أنبُش وآكل؟ والجسد عندنا ليه قدسية فهو كبيرة أنا جدًا. طفلي لو مفهّمه فكرة إمم، الماعِد، إمم، ومفهّمه فكرة إن يعني إيه هو الماعِد ده، ومفهّمه فكرة التحنيط وفكرة البعث، إمم، ومفهّمه فكرة إيزيس وأوزوريس والبقرة السماوية، ومفهّمه الأفكار دي كلّها. لمّا هاجي هاتفرّج بعدها عن حد جِه بعدها بأكتر من 1400 سَنة إمم، وبيقول إن إحنا لمّا جوعنا كلنا بعض، إمم، أنا ابني الصغير هو اللي هيرُد، طبعًا. مش أنا. وكمان يعني بعيد عن الأساطير حتى لو أسطورة إيزيس وأوزوريس فيها كلام إنه ابني أو ابنك الصغير لمّا هيعرف كلمة حضارة وأقدم حضارة في التاريخ، حضارة يعني علم، حضارة يعني فن، حضارة يعني بني آدمين قدروا يعملوا ده على مر السنين وسنين طويلة أوي، أوي، فمش سهل إنك أنت تختلق قصة يمكن تناسب طبيعة صحراوية، تناسب صيغة دينية، عقائدية ما، لكن ما تناسبش مصر، بالضبط، صح؟ بالضبط كده. عشان كده باقول هو إحنا الطفل الصغير ال6 سنين لمّا يفهم إن لمّا أجدادنا، أهالينا الحقيقيين اتكلموا عن فكرة إيزيس وأوزوريس، وعن فكرة الخير. يعني إمم، الحدوتة أيوه، لمّا أنا جيت كتبتها، لإن أنا باكتب برضه script، أيوه، لمّا جيت بسّطتها، أنا كان في خط لازم أحافظ عليها عشان إمم، التخصُّص، أيوه، وفي نفس الوقت كنت حاطط في دماغي حاجة تاني. إمم، أنا عايز بنتي، عايز ابن أخويا، عايز كل الأطفال الصغيّرين مش بس يفهم إن أوزوريس ده هو الخير اللي ما بيموتش، أنا إمم، عايزه يعرف أوزوريس، بس إمم، مش عايزه يحفظ الاسم بس. آه، أنا عايزه كل مرّة لمّا يشوف أوزوريس، لمّا يشوف لون أخضر، لمّا يشوف تمثال واقف بشكل معيّن، رقم 1 يبقى عارف إنه أوزوريس، رقم 2 يبقى فاهم إن أجدادنا لمّا عملوا الشكل ده كان عايز يقول لي حاجة، الخير ما بيموتش. طبعًا، الخير ما بيموتش، إمم، الخير ممكن يختفي شوية، إمم، يتعب شوية، بس بيقوم تاني. إيزيس مش بس جمال وحُب ومزيكا وشكل حلو وواحدة ليها جناحين، لأ، إمم، دي واحدة كانت واقفة ورا جوزها، واحدة لمّا جوزها وقع في مشكلة بقت وراه، إمم، واحدة ما استسلمتش، واحدة دوّرت، واحدة حبِّت ابنها، واحدة علّمت ابنها، إمم، هي دي إيزيس. أيوه، فهو أنا دايمًا بابقى حاطط الجزئية ديّة وأنا باعمل لمّا الطفل الصغير بيخش له الفكرة بالشكل ده، أو حتى في هلاك البشرية، الأسطورة اسمها باليوناني أو في الكتب المتخصصة هلاك البشرية. إمم، أنا إزاي أجيب طفل صغير أقول له هلاك البشرية؟ لأ، ده صيغة مش مرعبة، شبهنا، هي شبههم، آه، شبه اليوناني اللي كتب، أيوه، اليوناني اللي كتب عنده إله بيغير من إله، بيقتل وعنده إله. التراجيديا ده إحنا عنصر مش مهم، كده، آه، إحنا كنا بنقول إن كان في نظام، إمم، النظام ده كان ماشي بشكل معين، أيوه، المصريين بدأوا يخرجوا عن النظام. لمّا بدأوا يخرجوا عن النظام، النظام بدأ يفكّر، أنا إمم، لازم أكنترول، طبعًا، لازم أسيطر، طبعًا، يبقى لازم أحجّمهم، إمم، لازم أأدّبهم. إمم، بعت سِخمِت، سِخمِت مش شر بس، عشان تحكم ده، بس ما قدرتش تتحكم في شرّها. فالنظام بدأ يحس إن هو مش معنى إن أنا نظام، ومش معنى إن أنا كبير، ومش معنى إن أنا معايا الكنترول كلّه، إن أي حاجة باقولها صح. ما فيش مشكلة، أنا باعلّم الطفل كده أهو، إمم، إن أنا حتى لو خدت قرار وفي تنفيذه حسيت إن في حاجة غلط، ما فيش مشكلة إن أنا أرجع. المصري القديم كان بيعلّمني ده أيوه، في الأسطورة، أيوه، فرجع وعمل لها الحل السحري بتاع القوة الكبيرة اللي اليوناني سمّاه إله. أنا إمم، ما باتكلّمش دلوقتي في إله والّا مش إله، اهم، أنا باتكلّم في الفكرة، وقرر إن هو يحل المشكلة بتاعة القرار اللي هو خده بطريقته. إمم، النظام رجع، أيوه، فالناس اتعلّمت. أيوه، هو ده اللي موجود، هو ده اللي موجود في متون الأهرام، وهو ده اللي موجود في نصوص وهو ده اللي موجود في النقوش بتاعة المعابد، وهو ده الموجود في النقوش اللي موجودة على حيطان وادي الملوك ووادي الملكات، هو ده اللي بيتقال.